بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منثر في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي المرى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى، مقامه مقام قوسين مقلوبه والمقلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين، خاتم النبيين رحمة للعالمين، شفيع المذنبين أنيس الغريبين، راحة العاشقين مرود المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين مصباح المقلبين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.